السلام عليكم شباب، اليوم تم تسريب الاشتراك الشهري. طبعا صار له مده متسرب وانا اخر واحد اتكلم عنه على حسب ما اعتقد. المهم ما علينا، تم تسريب ال skin هذا مثل ما انكم شايفين، هو حيكون الاشتراك الشهري القادم، وراح اترككم مع الفيديو والعرض الدعائي وارجع لكم. اعطونا رايكم بال skin شباب، قائمة تقيموه من 10. انا الصراحة ما اتوقع اني اعطيه تقييم عالي، وكان 3 من 10، واللي هو السبب انه اكتاف ال skin هاي شفتوا هاي انه شغلات حديدية ثابتة عليه، فبتخرب شكل ال skin وبصير شكله ما له داعي. وهيك وصلنا لنهاية المقطع، ومن اليوم يا شباب رجعنا للتنزيل اليومي. قطعنا اسبوعين وقد تفاعل القناة حرفيا صار تكس بالسالب، فان شاء الله بالاستمرار نرجع التفاعل. فاضغطوا like اهم شيء عشان ينتشر المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.